كي دايرين؟ ça va؟ كلشي بخير وهانيه، كلشي مزيان. المهم اليوم بغيت نشارك معكم طاكوس اللي كنصايب، غنصايبو مجموعين. صافي، كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. المهم اول حاجة غادي نديرو باش ندير لكم فيديو طويل غنبداو فيه دابا، هو اننا نرقدو الدجاج باش يجينا داكشي مزيان. هانتوما غنديرو الدجاج يكون مقرد بحال هكا طريفات صغار، نديرو عليه دانون مسوس فيما نزيدو عليه كيف ما قلت لكم دانون مسوس، باش يجينا بواحد الصوص كيجي بنين بنين بزاف. هاد الطاكوس الصراحة ما كاين محسن من طاكوس ديال الدار. نزيدو هادشي كيف ما قلنا. المهم درنا دانون مسوس، غنزيدو شوية ديال الربيع، ها هو الربيع، نديرو شوية تحميره، شوية ديال البزار، شوية سكنجبير، المهم العطريه كاملة باش كيعطيك مذاق زوين، شوية ديال الخرقوم، من بعد ما زدنا شوية الخرقوم غادي نديرو الثومه. كان عندكم الثومه بودغ مزيانه، ما كانش حكوها، هادي حكوها وصافي باش عطينا شوية البنه زوينة. بحال دابا انا غادي نديرها هنايا، درت ثومه حتى تكون كبيرة شوية وغادي نعصروها. المهم كيف ما قلت لكم مشات هذاك الماقه النكهة زوينة ديالها. كما الا كانت عندكم بودغ راه حتى هي مزيانه، déjà قلت. المهم ها هي. المهم البنات نخلطوا هادشي مع بعضياتهم، هادشي درنا نخلطوه مزيان حتى يشربوا لينا داك الدجاج اللي درنا، يشرب لينا داكشي مزيان. المهم هادشي كله نخلطوه صافي حتى سالينا نوريكم كي ونخليوه يرتاح شوية. بما قردنا البصله، انا نسيت كاع ما قلت لكم الملحة نسيتها، ولكن هنا غديروا غير شوية حيت مازال غنديروها ملي غادي نديروهم في مقيله، مازال غنزيدو الملحة غير شوية وصافي. ها المهم انا خلطت داكشي شي كيطلع لكم بحال ما هكا صافي، كتخليوه يرتاح شوية. نخلط دابا هاد اللي حتى هي نخلطوها. المهم نخليو هذا كيف تيشرب لاصوص ديالو مزيان. دابا غنجبدو البصله. المهم البنات انا غندير جوج ديال هاد البصيلات، غنديرهم بجوج، غنكردهم باش يكونوا رقاق شوية. المهم ملي نكرد غنوريكم كي غتكردوهم صافي. المهم البنات انا كردت البطاطا، هانتوما شتي كتكون هكا صغيرة قطيعات صغار صافي. انا كردتها، غنزيد عليها شوية الزيت، شوية حليتها بلاصة الخطا، غنزيد لها شوية الزيت هكا، وغندير هكا وغندير شوية مليحة ونديروها تشحر لينا، تشحر. انا ما عنديش مع الملحة بزاف، ديما كندير شوية الملحة حيت كان من قبل كان منع عليا الطبيب، من تما صافي وليت كنبعد منها بزاف باش كنتفكرها دابا. اش داكشي علاش قبيلة نسيتها. دابا غنديرو كيف ما قلت لكم تشحر لينا شوية، ومن بعد نوريكم شنو غنديرو. بعد ما تشحرات لينا البطاطا دابا غنزيدو عليها صدر ديال الدجاج اللي درنا. المهم البنات انا دابا قررت البطاطا درتها كاش كان فريش، ولكن انا درتها غير شوية حيت انا ما كنقليش البطاطا. نفس الشيء الفريش مقلي غادي نديرها نقليها نص قليه، غنسلقها يا ربي، غنسلقها نص سلقه وغنديرها في air fryer. نكملها فيها، ولكن ملي غنسلقها غنديرو عليها واحد ليقامه باش كتجي زوينه، كتجي بنينه. المهم انا درتها كيف ما قلت لكم شوية غليظه، ملي تسلق ليا غنوريكم شنو غندير. المهم البنات كيف ما قلت لكم ها هي البطاطا اللي سلقتها، هي راه باقا عندي هنايا. غندير بشوية بشوية باش داك الخلطة اللي غادي نديرو فيها تجي هي هذيك، واخا تسلق ليا بزاف ولكن غير نسلقها. المهم ندير شوية تحميره، غير شوية، وندير معها باش ديروا الزيت العادي، ديروا زيت العود. انا ندير معها شوية زيت العود. وشوية البزار. صافي غنخلطهم. المهم كيف ما قلت لكم البنات انا درتو في هادي، دابا غندخلو حتى المهم ينشف لينا شوية، من بعد غنوريها لكم. صافي المهم دابا غندير واحد لاصوص، زيدو قليله، نشوف قليله مسدود. ها هو كنت بنزيد مع la moutarde ساعة ما لقيتوش عندنا في الدار. ونزيد شوية البزار، انا كنت باغا نخلط la moutarde و لقيتوش عندنا. بغيت نسول ماما واش باقي عندها شي واحد، dommage مابقاش عندي la moutarde، غير شوية البزار وشوية الملحة. انا كنت باغا ندير فيه شوية الربيع، ولكن خويا ما كياكلوش، غيشوفوا ما ياكلوش لينا، اللهم بلاش. صافي واخا دايرة بسيطة، صافي ونخلطوهم، نخلطو هادشي مع شوية البزار وصافي. ولا كان داك ال cornichon داكشي هداك الحامض كنت كنخلطهم معاهم انا مع هاد la sauce، ولا زيتون ربيع اللي بغيت، ولكن خويا ما يبغيش ياكلو معانا، غير بحال ما كما قلت لكم هذا خفيف. المهم كما قلت لكم نقولوا دابا بسم الله، ندير هاد la sauce algérienne، ولكن هذا حلو، هذا ما حارش، غنديروه هو الاول. منكثرش من هادشي بزاف بزاف، غير شوية، غير البنه وصافي. غادي نزيد عليه شوية ديال الدجاج، شوية ديال الدجاج، غنزيد عليه شوية ديال الفريت، شوية الفريت بغيتها كيجي بنين بنين بزاف، خصوصا زدتو عليه الزعتر ولا شي حاجة بحال هكاك كيزيد يبنان. انا خويا ما كياكلوش داكشي علاش درناه ما ياكلش معانا ياك. غنزيد دابا شوية فرماج، غنكثروا الفرماج باش يجي داكشي بنين. ها هو هذاك اللي صايبنا قبيلة، نرجعو منه شوية. صافي بحال ديما هادي هنا وهادي هنا، كشدو هادي كتدخلوها شوية من هنا وهادي شوية من هنا، كشدو هكذا حتى هي هكذا. ها طاكوس ديالنا، قولي كي جاكم. دابا نبداو في الثانية. بحال قبيلة نديرو شوية الفريتات ديالنا. نديرو شوية مايونيز ديال قبيلة اللي صايبنا. من بعد شوية الفرماج. بسم الله. كنديرو هكذا هكا، كنجمعو هذه هكا، كنطلعوها، نديرو هذه حتى هي هكذا، كنطلعوها ساهله. ها هو تاكوس ديالنا، شفتوا؟ المهم البنات هذا هو تاكوس ديالنا اللي صايبنا، ها هو. هم خرجوا لنا 4 تاكوسات، داكشي اللي درنا. كنتمنى يعجبكم. ها هو، نتمنى هادشي يعجبكم.